Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, Swalla la la, drink, swalla la la, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. السلام عليكم خاوتي، j'espère راكم bien. معكم يوسف بن في هاد la nouvelle vidéo، وكما قلت لكم en Facebook سقسوني وانا نجاوبكم. نبداو la première question تاع ياسمين، ياسمين نايت، قالت لي شكون تحب؟ نحب يما وبابا. La deuxième question تاع مالك، واش تحب تاكل؟ رز بالدجاج. اللي موراها تاع امين في اس ديغا، شكون تكره؟ ها هذيك الاولانيه كي سقساتني شكون تحب، الاخرى سقساتني شكون تكره. نكرهك انت واللي سقساتني مع الاول. Oui. La question اللي موراها تاع مهدي طوهريه كوزي، قال لي شكون هو صاحبك؟ خويا صاحبي هو الاول في الميدوك. Oui. ونروحو les questions اللي موراها تاع يزيد بالوناس، مازالك تشرب الماء بتخبيه في رمضان؟ Oui، غير ما قبل كنت نشرب في الماء mais حكمتني الكاميرا. واش راك دير؟ والله ما شربت يا بابا، والله ما شربت. ارواح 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 ارواح، شربت الماء، ارواح ارواح ارواح. La question اللي موراها تاع ايمان ايمي بن عيسى، قالت لي علاه تحقر اللي صغار عليك؟ Logiquement لا خاطرش اللي كبر عليا يحقرني. Oui. ونروحو la question اللي موراها تاع رياض المينور، قال لي ما تزعفش خو normal mais مازالك تحلب. خويا انا ما نزعفش، بصح انت قالت ما تزعفش خو بصح. La question اللي موراها تاع داود قادري، واش تحب تولي كي تكبر؟ نحب نولي بكل صراحة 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 joueur. و la question اللي موراها تاع عبد الرؤوف، شحال تلبس في baskets؟ ها نلبس 39 40 و des fois نلحق 42. و la question اللي موراها تاع ريان، تحبني كي خوك ولا كي صاحبك؟ كي خويا. Encore اللي موراها عبدو spécial one، مازالك تاكل في رمضان بتخبيه؟ ها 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 يا صاحبي تندعرت خاطش كي شربت الماء من قبيل هاي خديتي واحد الضرب. Au suivant. و la question اللي موراها تاع حفيظ، قال لي فيقتاش نديرو ماتش؟ من رمضان خلاص. و la question اللي موراها تاع بيبي شا مهبولة، ها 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 coucou ça va؟ انا راني مليح، شوفي انتي ولا راكي مليح؟ واقيلا تبلاتيك شي حاجه ولا غلبك الصيامه، خاطش ما فهمتش كيفاش ضحكت وسقستني اذا راك مليح، وقيلا صارت لها هكذا. ايه فرح اختي جيتي، شي دير ماما؟ طيب في الفطور تعيط لي انا جايه. او يوسف حط statut نكومونتيولو. ريحي فرح، ريحي، ما تغضي فيا، ريحي ريحي. ها تاع شيرا brunette، علاش تحب تجي للنعارة؟ ماشي كيما راكي تخمي. انا نجي للنعارة خاطش انا مول العصر، حومتي ميتة. ولا question اللي موراها تاع با سما، شحال في عمرك؟ 15. La question اللي موراها تاع مراد دمان، واش من sport تحب؟ كيما قال les Algériens، انا نموت على ال football، نموت عليه. La question اللي موراها تاع حميد ميلانو، شحال تدخل للتواليت مرة في النهار؟ دوك نحسب لك. لقيت باللي ندخل 4 مرات. La question اللي موراها تاع الجرثومة الهاربة من الديتول، ان شاء الله تعاودولي. وقتاش la dernière fois ضربك فيه باباك وعلاش؟ ضربني البارح كي حكمني نشرب في الماء. Encore la question تاع الجرثومة الهاربة من الديتول، هادي مازال ما ولات مسكينة. كاش نهار قتلت واحد وما ماتش؟ Oui، كي كنت نلعب في سوندرياس قتلت بوليسي، من بعد كي رحت mission وحدة أخرى استعاودت لقيتو بوليسي بسبع أرواح. La question اللي موراها تاع فيرديستا، ما عرفت نقرا هاد الاسم mais معليش. واش فطرت البارح تاع غير غدوة؟ فطرت كيما فطرت غدوة تاع البارح. La question اللي موراها تاع فيفي فيفي، شحال من طفلة مشيت معاها؟ Et la dernière question تاع امين، على بالي بلي مانيش حنجز في هاد la vidéo، اذا جزت قول لي واش كليت اليوم. Premièrement انا ما على باليش واش طيبنا اليوم، لا خاطرش مازال ما وجدوش الدار، راهي ها شحال الساعة؟ هاي لك راهي 2:40. ما على باليش واش وجدوا الدار. و deuxièmement déjà انت اصلا شكون قال بلي حاجز في هاد la vidéo؟ ها انت قلت له؟ لا لا. انت قلت له؟ لا لا. انت قلت له؟ نوري له كيفاش هو قال له. انا اللي نحكم من لهنا، و déjà خليني منكم، ما نرقد اصلا، ما نرقد خير. ايه حقا خاوتي تفكر، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، وما تنساوش ديروا لنا abonner، ما تنساوش ديروا لنا j'aime. ايا ما بقى لي نقول لكم ويو. Don't wanna sing mad songs anymore. Only wanna sing your song. 'Cause your songs got me feeling like I'm in love, I'm in love, I'm in love. Yeah, you know your songs got me feeling. خوتي ما تنساوش ديروا لنا abonner sur la page YouTube، وديروا لنا j'aime في هاد la vidéo، ومن جميع واحد جاز لازم يدير لنا j'aime. واذا ما عجبتكمش هاد la vidéo ديروا لنا dislike وقولوا لنا انا ما عجبتكمش. وياسمين وامين سمحوا لي والله غنحبكم، كنت مقصر برك وما قدرتش نريبوندي كاع les questions تاعكم. شفتوا الفيديو بلي هكذاك وطول، والمره الجايه في FAQ numéro 2 نجاوب كاع les questions تاعكم، واللي ما جاوبش عليه نجاوب عليه. ما بقى لي غير نقول لكم صحه فطوركم وتهلاو في روحكم، وستناونا نهار العيد.